أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات الفانتزي. وأخيرا العودة من بعد التوقف الدولي. 7 منتخبات عربية لحد وقتنا هذا اتأهلوا لكأس عالم 26 اللي هيتلعب في أمريكا وكندا والمكسيك، منهم المنتخب الوطني بتاعي مصر والسعودية وقطر آخرهم. لحد وقتنا هذا تقريبا خلاص التوقف الدولي خلص، مفيش أي ماتشات جاية، كل حاجة انتهت لحد وقت تصوير الفيديو ده يعتبر. يعني هو باقي ماتش بس خلاص. يعني المهم ان احنا دلوقتي مع موعد مع جولة هي الاهم تقريبا في الدور الاول من الدوري الانجليزي ومن فانتزي الدوري الانجليزي كمان، لان في المعظم لو انت ما فعلتش الوايلد كارد في الجولة التانية او في الجولات اللي فاتت هيكون بنسبة كبيرة جدا الجولة دي هي اكتر جولة هتفعل فيها الوايلد كارد قبل ما الدور الاول يخلص، طبعا عشان تلحق الوايلد كارد قبل ما تروح عليه. حلقتنا النهارده هيكون فيها خلاصه بقى المدعكه اللي فاتت، وخلاصه اللعيبه المهمه اللي انت لازم تدخل بيها الفتره اللي جايه، وخلاصه الوايلد كارد لو انت عايز وايلد كارد تدخل بيه للفتره اللي جايه زي حالاتي. انا فعلت الوايلد كارد وهقول لك تشكيلتي، ودي هتكون انسب تشكيله وايلد كارد عامه. ولكن قبل ما نبدا في حلقه النهارده ما تنسوش تدعوا اخواتنا في غزه وفلسطين، ربنا يحميهم، والحمد لله يا رب تكون دي هدنه دائمة ليهم، وإن شاء الله النصر عن قريب ليهم، وربنا يرحم الصحفي صالح، وإن شاء الله ربنا يتقبله من الشهداء إن شاء الله. خلونا ندخل في حلقة النهاردة، لكن قبل ما ندخل اعمل لايك واشتراك وفعل الجرس وتشالب كده علشان حلقاتنا اللي جاية ضرب النار. زي ما أنت شايف سيت اب جديد، حاجات جديدة، إضاءة جديدة، أشكال جديدة، يعني سعيد. يلا بينا بقى، يلا. خلينا نخش في اول فقره معانا النهارده، وهي تكرف مين. لو معاك اي حد من دفاع ليفربول ايا كان بقى، فيرجيل فان دايك، ريكيز، كوناتي، اكرف لهم. دفاع ليفربول كارثي الفتره الاخيره، مش مستقر. دفاع ليفربول يعني ما فيهوش غير، يعني لو انت معاك هيبقى معاك فيرجيل فان دايك، ما اعتقدش حد هيبقى معاك ريكيز او كوناتي او اي حد يعني من اللي موجودين في الدفاع. انا شايف ان ما فيش اي حد عليه العين الا الحارس. وكمان يعني لو انت عايز حد بقى من ليفربول وخلاص اللي هو التوب 6 بقى ب 4 و3 مليون وقشطه، بس ما اعتقدش ان هو هيكون حاجه مناسبه ليك يعني. بس كريفلوم لان بجد بجد ما فيش اي استقرار خالص خالص خالص، سعرهم عالي على الفاضي. بدلاء الدفاع اللي موجودين في البادجت اقل كمان من سعرهم بيقدموا نقط اعلى بكتير قوي قوي قوي، ودفاعيا احسن بكتير من فريق زي ليفربول. نفس اللي قلته دلوقتي على ليفربول هرجع اقوله مره تانية، كوبي بيست عند توتنهام. مفيش منهم ولا تولي ولا فان دي فين ولا بيدرو بورو ولا روميرو ولا اي حد. اللي عليه العين سيكا لو اتحسن شويه هو اودوجي وشكرا. بس اللي انا شايفه لحد وقتنا هذا ان مفيش اي لاعب من توتنهام يستحق ان هو يدخل فريقك. ما تقوليش بقى فان دي فين ولا روميرو ولا اي حد، سعرهم ما يستحقش بصراحه. هم لو عندك انت عايز تسيبهم عشان تاخد منهم حته ان هم بيهاجموا كتير قوي في الكورنرات، والكورنرات بتعتمد عليهم بشكل كبير، فممكن يخرج لك بحاجه زي جون مثلا، ولو ظبطت جون وكلين شيت او مساهمات دفاعيه من واحد زي فان دي فين ماشي. بس انا مش مقتنع برضه بحته ان انت تصبر على اي حد من توتنهام عامه الا واحد بس هقول لك عليه كمان شويه. اخر حد خالص بقى، ولو هو معاك ماشي، مش معاك خلاص، هو كده كده كان خيار ديفرنشال يعني، وكان مع واحد زي حالاتي، وهو الخوان فليب ماتيتا اللي بيحط التيشيرت جوه الشورت. كفايه عليه اول حد كده، الراجل حرفيا مش شايف الجون يعني. ده مسك فورمه سيمينيو الموسم اللي فات. سيمينيو الموسم اللي فات كان عمال مقضيها بيوصل للجون ويقوم مطلعها بره، يوصل للجون ويقوم مطلعها بره. ده حرفيا هو قدام الجون ويقوم مطلعها بره يعني. ده الفيرجن الادفانسد بقى خلاص يعني، هو وصل لمرحله ادفانسد محدش عارف يوصل لها بصراحه. فاللي معاه اخوان فليب ماتيتا لازم تخلص منه من كريستال بالاس، وفي خيارات تانية احسن من كريستال بالاس هرشحها لك مع الفقرة اللي جاية حالا فعلا، وهي فقرة تجيب مين للجولة الثامنة من فانتزي الدوري الإنجليزي. فقرة تجيب مين في الجولة دي بالذات هي مختلفة عن الفقرات اللي أنا كنت بعملها الجولات اللي فاتت. ليه؟ لأن أنا مش هقول لك تجيب مين يبقى ضروري تروح تجيبه، لا. هو اللعيبة دي ضرورية إن هي تبقى موجودة في فريقك. فلو أنت بتبني وايلد كارد أو معاك مثلا 3 4 تبديلات، فشوف الأولويات في التبديلات دي أو في اللعيبة اللي أنا هقولها لك دي وروح هاتها على طول. لان انا هقول لك لعيبه كتيره جدا، تقريبا 7 8 لعيبه
اكيد مش هروح اجيبهم مره واحده، لا انا هساعدك بس في انك بتفكر اجيب ده ولا ده ولا احط مين اولويه عن الباقي. مبدئيا لو انت لسه بتعمل وايلد كارد او لسه معاك تبديلات ومحتاج تروح لها، ما ينفعش تدخل الجوله الثامنه من غير دفاع واحد على الاقل من ارسنال. اولهم هيكون جابرييل، لازم جابرييل يكون في تشكيلتك من دفاع ارسنال. لو محتاج تعمل دبل اب، وده اللي انا برشحها بصراحه، تدخل معاه واحد زي تيمبر او كالافيوري. انا عارف ان فيهم واحد هيقعد دكه على الاقل بعد 5-6 ماتشات، وعلى الاقل هيكون كالافيوري اضمن كوقت، ولكن انا شايف ان مساهمات تيمبر هتكون اعلى كتاني لاعب بعد جابرييل. فانا شايف بصراحه انك تاخد الريسك وتعمل دبل اب من دفاع ارسنال، ويبقى معاك 2 جابرييل وتيمبر من خط دفاع ارسنال. بعيدا بقى عن رايا وبعيدا بقى عن كرافيوري والكلام ده، ايا كان منهم كلهم انت هتطلع بحاجه حلوه لو انت خدت 2 من دفاع ارسنال. ده وقتهم بصراحه. طبعا انا مش محتاج اقول لك انك لازم يبقى عندك هالاند، لازم، ما ينفعش تكون داخل بيه يعني عامل الجوله الثامنه كده ولسه جاي بعد توقف دولي وبتفكر ورايح حياتك وعايش حياتك وجاي مع هالاند. نفس الكلام على مين اللي كان لسه بقول لك عليه مش ماسك فورمه الموسم اللي فات، هو الموسم ده اهم واحد في الفانتزي كلها لحد دلوقتي، وهو سيمينيو. بصراحه انا شايف ان سيمينيو اهم من هالاند اصلا. سيمينيو ماسك فورمه من اول الموسم لحد دلوقتي، فانا شايف ان هو مهم جدا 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 في تشكيلتك اكتر من هالاند كمان. هنيجي بقى لحد غير هالاند وسيمينيو واللعيبه اللي احنا عارفين ان هم مهمين، ندخل بقى على اللعيبه بجد اللي لازم تفكر انك تجيبهم للجولات اللي جايه. اول لاعب معانا هيكون مهاجم نيوكاسل وهو فولتاميدا. فولتاميدا انا شايف ان هو واحد انا مش عارف اسمه بيتنطق ازاي اصلا، بس هو مهم، هو او واحد تاني زي جوردن. انا شايف ان الاتنين مهمين جدا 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 في وجودهم في تشكيلتك، فولتاميد او جوردن. وانا شايف ان فولتاميد ممكن يكون كويس نوعا ما رغم ان هو مش معاه بلنتات، بس هو مهم بصراحه. كل اللعيبه اللي انا بقولها لك دي ماتشاتهم، ولو بصيت عليها ال5 جولات اللي جايين هتلاقي منهم واحد على الاقل صعب. ده لو لقيت ماتشات صعبه اصلا يقدروا يخرجوا لك حرفيا مش اقل من 5-6 نقط في الجوله الواحده. طبعا الكلام ده كله ضحك، وهنرجع احط لك الفريم الابيض واسود ولا كأن اي حاجه من دي حصلت. صباح الفل يعني. نفس الكلام اللي كان على سيمينيو هرجع للاعب تاني عشان انا نسيته بصراحه، فلازم يتقال برضه، وهو سينسي من دفاع بورنموث. مهم جدا ان هو يبقى موجود في تشكيلتك. طبعا نخش في اللعيبه الديفرنشالز، واول لاعب ديفرنشال معانا هيكون انزو فرنانديز من تشيلسي. هو اللاعب اللي غالبا هيتحط عليه السبوت هو وجواو بيدرو اللي هو تاني لاعب مهم بصراحه من تشيلسي. الاثنين مهمين جدا في غياب كول بالمر. جواو بيدرو مريح في التوقف الدولي وما لعبش، فالدنيا بالنسبه له هتكون كويسه، ممكن يرجع بفورمه كويسه. انزو فرنانديز اصابته اللي حصلت في التوقف الدولي خليك تكون عارف اكتر عن تصريحات ماريسكا هيرجع ويلحق ولا لا، بس غالبا انت لو واحد رايح تجيب انزو فرنانديز فغالبا هتكون حاطه على الدكه. بس خلينا نشوف يعني ماريسكا هيقول ايه في الاول وفي الاخر. بس ده ما يمنعش برضه ان هما الاثنين من اهم اللعيبه اللي لازم يكونوا في فريقك الفتره اللي جايه، واولهم انزو فرنانديز. اتقل شويه على جواو بيدرو يعني، ولازم يكون معاك واحد على الاقل من خط دفاع كريستال بالاس. اولهم هيكون جويهي. لو انت مش معاك فلوس جيهي من خط دفاع كريستال بالاس، ايا كان بيتنطق ازاي يا جدعان، مسميات دلوقتي بعيده عن مسميات، المهم ان اول واحد معانا هيكون جويهي. ولو انت مش معاك الفلوس بتاعته روح لواحد زي ريتشاردز، ولو انت عايز بقى حد ديفرنشال من الاخر مش مع اي حد خالص روح لميتشل وريح دماغك. اللعيبه اللي فاتت بقى دي كلها في حته، واللعيبه اللي جايه والفقره اللي جايه في حته تانية خالص، لان انا هكلمك على لعيبه انت هتستغرب اصلا ان انا بكلمك وبقول لك اصبر عليهم. فخلينا نخش على ثالث فقره معانا في حلقه النهارده، وهي تصبر على مين. 4 لعيبه تصبر عليهم. اولهم صلاح. صلاح قدام اليونايتد، لو لسه معاك صلاح خلي صلاح معاك، مش بقول لك روح هاته لا، ولو انت معاك وايلد كارد ما تروحش تجيب صلاح. هو هيلعب مانشستر يونايتد، ف يعني ده اخر فرصه، مفيش فرصه احسن من ان هو يبقى موجود في تشكيلتك. عايز تبيعه بيعه براحتك يعني انت ورزقك، بس انا بفضل انك تصبر عليه اخر جوله وخلاص. يعني استنى، دي اخر جوله بقى، استنى. ما فيش احسن من كده تستنى عامه على لاعب ان هو هيلعب قصاد مانشستر يونايتد. فاصبر وخلي صلاح عندك، واصلا ده اوبشن كابتنه يعني. صباح الفل. محمد قدوس الجاني اللي خلاص اتأهل لكأس العالم، ومنتخبه عمل معجزة تاريخية في التوقف الدولي اللي فات. هو خرج من كأس الأمم بس اتأهل كأس عالم، حاجة مش مفهومة الصراحة. المهم يعني ان محمد قدوس مهم جدا جدا جدا. اخر جولتين هو بيساهم بشكل كويس قوي مع توتنهام.
اللي كان بيخلينا من جولتين 3 بنفكر ان احنا نبيعه وما نستناش عليه. انا قلت لك اصبر عليه جولة، وفعلا هو ساهم. دلوقتي هو خيار تشتريه، بس بدل ما تشتريه في ناس عماله كتير قوي ابيعه ولا اشتريه ولا اروح ولا اعمل. في ناس كان معاها اصلا قدوس، فانا بقول لك اهو لو معاك قدوس سيبه وما تبيعهوش، ما ينفعش تتفرط فيه. ده عكس صلاح. لو انت عايز تبيع صلاح بيعه عادي، انا مش هكلمك في حاجه. ده واحد ب 14.5 مليون وده واحد عادي ب 6.5، فانا بكلمك في نفس البوينتس اللي قدوس هيديها لك على الاقل يعني، او سيمينيو هيديها لك من صلاح. فانا بكلمك في قدوس، لا لازم يبقى قدوس معاك. وده البني ادم الوحيد، اللاعب الوحيد اللي من توتنهام اللي انا بقول لك احتفظ بيه لحد اخر الموسم عادي، هتلاقيه بيأدي وبيجيب لك نقط على اللونج تيرم كمان. تالت لاعب معانا زي ما قلت لك جواو بيدرو من تشيلسي، بس اتقل عليه. لو هو مش معاك ما تروحش تجيبه، لو معاك اصبر عليه جولتين، شوف الدنيا هتمشي ازاي، شوف هو هيعمل ايه. هو دلوقتي معاه البلنتات، فيعني اصبر. شوف انزو شكله هو كمان لما يكون خلاص هيرتاح من التوقف الدولي هيكون شكله عامل ازاي. اعتقد ان هو هيرجع بفورمه كويسه الجولات اللي جايه كمان. اخر لاعب معانا واخر فرقه معانا عامه وهي برضه مانشستر سيتي. محدش متفق على مانشستر سيتي في حاجه عامه، هي فرقه مختلفه ومتخلفه عقليا، في حاجه مش مفهومه يعني، في تكتيكيات كده عند جوارديولا مش مفهومه. فيعني خلينا نصبر على لاعبين، اولهم رايندرز وتاني واحد وهو فيل فودن. لو معاك ممكن تبيع فيل فودن عشان سعره غالي عادي، الجوله دي ما عنديش مشكله. بس رايندرز اصبر عليه قصاد ايفرتون. الراجل كان بيجيله فرص وبيضيعها، عامل زي اخوان فيليب ماتيتا، بس هي لسه قلبه معاك الجوله اللي فاتت. فانت ورزقك بقى. هو هيلعب ايفرتون، وايفرتون ساعات بتقلب دفاعها غتت وساعات بتقلب دفاعها زي الزفت. فانت ورزقك كده كده، انت في الحالتين مكفر نفسك بهالاند. فيعني خلاص، هو اول مره اشوف ان انا بقول مكفر نفسك بهالاند، بس هالاند كده كده هيبقى معاك، فما فيش اي مشكله انك تبيع واحد زي رايندرز او فيل فودن، اخلص منهم. بس كده كده في خط النص وبالتشكيله بتاعت الوايلد كارد اللي هقول لك عليها، انت غالبا مش هتلجأ لهم انك تلعبهم اصلا. بس ما علينا، وكده نكون خلصنا اول 3 فقرات مهمين. ندخل على اخر فقره معانا وهي الوايلد كارد الفاجر بتاعنا. طيب زي ما انتم شايفين قدامكم هيطلع لك كل خط لوحده، علشان طبعا ما تتسرعش وتجري على اخر حته. انا كلح معلش يعني. المهم ان عندنا في حراسه المرمى هيكون بوب ودوبرافكا. بوب ماتشاته سهله جدا الفتره اللي جايه، بيطلع كلين شيتس معاك لحد اخر الموسم. دوبرافكا طبعا انا جايبه يكفر نيك بوب، ماشي. المهم يعني ان شاء الله مش هيحصل حاجه. خط الدفاع جابرييل وتمبر، انا عملت دبل اب من دفاع ارسنال والاثنين بصراحه كانوا هايلين جدا جدا. سينيسي من بورنموث، وجنبه جويهي، وجنبه عمر الدرتي من ساندرلاند. انا سايبه علشان كنت عايز بصراحه اروح لواحد زي دان بيرن. هتقول لي ليه ما روحتش لدان بيرن؟ هقول لك ان في واحد ورا نيك بوب، فانا كده هيبقى معايا دبل اب من ارسنال ودبل اب من نيوكاسل، فلا كتير اوفر. فانا عايز الدنيا يبقى فيها ميكس شويه في خط الدفاع عشان ما بقاش يعني الدنيا صعبه. لو ده لطش في ماتش صعب انا هتخزوق. فشفت ان عمر الدرتي احسن حاجه بصراحه، وهو بديل كويس، وكده كده هو مصاب يعني. عايزين نشوف اصابته برضه هتكون عامله ازاي الفتره الجايه، فخليك متابع المؤتمرات الصحفيه. وكده كده هو في التشكيله دي هيكون التشكيله دي هيكون دكه يعني، في الوايلد كارد دي هيكون دكه. خط النص عندنا 5 والخمسه ان شاء الله اساسيين لو انزو لعب بشكل اساسي الماتش الجاي. اولهم انزو زي ما اتكلمنا، سيمينيو مهم جدا، وتالت واحد معانا هيكون رايندرز اللي انا هصبر عليه الجوله دي لو هو موجود في تشكيلاتنا. وعلى فكره لو عمل حاجه لازم تروح تجيبه لان هو بالسعر ده مميز قوي قوي قوي. ورابع واحد هيكون قدوس، وخامس واحد معانا واللي هيكمل خط النص وهو اسماعيل يسار. اسماعيل يسار يا جدعان مهم جدا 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 في تشكيلات الوايلد كارد الفتره اللي جايه. اسماعيل يسار لازم يبقى اساسي في تشكيلتك عامه في كريستال بالاس، يعني لازم يبقى موجود. الواد بيعمل اداء خرافي قوي تحت المهاجم كده، بيعمل حاجات غريبه والله العظيم في الماتش، بيأدي اداء وبيجري. يعني لو عرفت اجيب لكم، كان في بين سبورت منزلين اللي هو الحاجات الحراريه اللي هو معدل الجري ومش عارف ايه، الواد بيجري في كل حته تقريبا في الملعب. فوجود اسماعيل يسار مهم جدا في تشكيلتك. طبعا بعد الحلقه دي اعتقد ان هو هيطلع خازوق، بس ما علينا. المهم ان اسماعيل يسار مهم جدا في الحلقه دي.
اخر حد بقى معانا في خط الهجوم، وطبعا لو انت عايز تكفر نفسك من ان ما فيش ساكا او ايزي، هتقعد تقول لي ليه ما جبتش ساكا وليه ما جبتش ايزي. هقول لك ان الاثنين زي الزفت، وانا مش ضامنهم، وانا مش بحب ساكا ومش بحب ايزي ومش بحب هجوم ارسنال عامه لان انا مش فاهمه. بس انا جبت لك واحد بس على الاقل يكفر معاك. كده كده هالاند جنبك، هيكون هو جيوكرز من ارسنال وفولتاميدا من نيوكاسل. فدي كانت تشكيله الوايلد كارد. هتلعب 4-3-3، غالبا هيكون جابرييل، تيمبر وسينيسي وجويهي. ولو عندك ماتش صعب هتقلب بقى حد من سينيسي وجويهي، او من الدبل بتاع ارسنال. كده كده جابرييل اساسي في خط الدفاع. خط النص سيمينيو اساسي وقدوس اساسي. وهتقلب بقى حد من الثلاثه، يا اما انزو فرنانديز حسب الماتش بتاعه، يا اما اسماعيل يسار، يا اما رايندرز. في عندك واحد كمان مكان رايندرز، لو انت، انا مش عارف ليه مسكت ده، المهم يعني ان لو انت معاك رايندرز وعايز تخلص منه في التشكيله دي بالذات، هتروح لواحد زي ندياي وهيكون معاك فلوس. انا متاكد انك هيكون معاك فلوس عادي تقدر تكفرهم يعني. حلو وزي الفل. خط الهجوم هتلعب بنفس الثلاثه اللي عندك. المهم انك لازم تلعب 4-3-3 وكل اللعيبه اللي في الهجوم يلعبوا. وخط النص دكتك غالبا هتكون انزو ورايندرز، واسماعيل يسار هيلعب هو وقدوس وسيمانيو. بس كده دي كانت حلقتنا النهارده عن الجوله الثامنه. كلام يعني خلاصه الجوله الثامنه زي ما بيقولوا، كلام كتير وفي تفاصيل كده وحاجات كتيره قوي. بس يعني اتمنى تكون انك استفدت من الجوله دي وعرفت راسك من رجليك تمشي ازاي. بس كده دي كانت حلقتنا، اتمنى انها تكون عجبتكم. ما تنساش لو الحلقه عجبتك اعمل لايك وشير وسبسكرايب وفعل الجرس عشان يوصلك كل حلقاتنا الجديده اول باول. ودعواتكم بقى ان احنا نرجع، يعني دعواتكم ان احنا نفضل بقى مستمرين على هذه الحلقات، وان شاء الله في تطور مستمر. كان معكم لين ومن قناه القرع. اشوفكم في حلقه جديده. سلام.